بما اننا في بجاية قررت نروح لشلال ايت فلكاي. هادو الجبال اللي راكم تشوفوا فيهم قدامنا، هادو الجبال تاع اذرار املال. نهار جيت لهادو الجبال كانت كاينه ديفياسيون مكتوبة شلالات افلكاي ولا لا شلالات فلكاي. هيا قلت هادو الشلالات يجي النهار وين نجي ليهم، واليوم كتب ربي قعدوا معانا تشوفوا كيفاش نوصلوا لهادو الشلالات ان شاء الله. مناظر شابه كيما طوموبيل ما حبش تطلع عنا، يعني la charge عليها. قلت لهم انايا نهبط نكملها footing. واحد الوقت كنت داخلها غير les footings، الله كنت نجري الله يبارك. واحد الوقت حبست كامل الرياضة، ان شاء الله نعاود نولي لها. ها وليكم الشلال، ها الطبيعة الخضراء، شوف الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. راك تشوف بلادنا شحال شابه. إلى الأمام غفور يتقدم. هذا الشلال رقم 1، شوف ربي يبارك، قطعة من الانبهار. راح نضربوا ابوب منا يا غفور. هايل هاي. هذا شلال رقم 1. الله يبارك. الشلال الثاني، bon الطول تاعو presque كيما تاع الفوقاني. ال piscine تاعو شابه بزاف، la piscine تاعو الله يبارك. شوف المساحة تاعها شحال فيها. نضربوهم. انا اللي جيت الايت في الكاي واستمتعت بالاجواء وهذه الطبيعة الله يبارك، والسحاب في السماء والشجر والزواوش والصوت تاع خرير المياه. هذا اخي خليته في الطريق، ليه ما خليته؟ ما فهمت والله، غير راني نتعذب درك ما لقيت وين نحطو، وين نحطو بلاصة اللي نحطو فيها هنايا. حتمت عليا هذا ال sachet نخرجو معايا حتى la ville، parce que وين نعلقو في سجرة نشوه المنظر تاع الطبيعة. شوف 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 شوف، الله والله الانسان دعينا لكم بالهداية، قلنا لكم هذه بلادكم، دوكا واش راكو حابين نتوما؟ والله والله ما فهمت هادو اللي ميقيسوا هكا في الطبيعة واش راهم يحوسوا. شوف يا اخي انا نفضحك direct، انا ماشي من النوع تاع اللي نخبي عليك ونسترك، نبقى نستر عليكم تاكلوها البلاصة هذه. شوف شوف. وهكذا انتهت رحلتنا في شلالات ايت في الكاي. الانبهار direct والله غير انبهار. خاوتنا ننصحكم بزيارة هذه المناطق، خلوها نقية. لقينا زوبيا فما، خلوها نقية يا عباد الله. غفور باغي يتقدم.